اعتنى الشيخ رحمه الله تعالى عناية خاصة بنشر القرآن وتبليغه، فلم يكتف بالإمامة وحسب، بل كان يجوب المساجد والحلقات ويتلو آيات الله البينات. وأعظم من ذلك أنه كان يشد الرحال إلى ولايات السودان المختلفة. يعني قبل ما نبدأ السفرية كان يعني بسألني إنه إحنا نرتب الحاجات كيف، كل الأشياء اللي نحتاج لها في سفريتنا، وحتى الحاجات الخاصة بنا يعني خاصة بنا إحنا من ملابسنا وحاجاتنا وكل الأشياء دي بيفكر معي فيها وبيتكلم معي فيها إنه نرتبها قبل السفر تكون جاهزة كل ما تكون في حاجة. فأذكر إنه لما يعني الناس اللي تكون عارفين إنه الرحلة دي أنا مسافر معاه فيها، بقوم بقول له يا أخي على الله الشيخ آدم خلي بالك من نورين. هو طبعا عنده مسألة بتاعت الناس دي كتير. أذكر مرة طلعنا وسافرنا، لما وصلنا الصباح قال لي يا أخي الله أنا والله نسيت حاجتين مهمات. فقلت له شنو؟ قال لي يا أخي لا نسيت ما جبت الشاحن بتاع جوالي ونسيت ما جبت فرشتي. قلت له مشي الهم، أنا أصلا موصلني عليك، جايب لك معي شاحن جايب لك معي فرشة بتاعت أسنان. فيعني بيهتم بالأشياء دي من قبل الرحلة ترتيبها وتجهيزها. وسبحان الله لما نركب دائما مع بعض ببدأ يستحضر حاجات، يقول لي احنا نجهز حاجاتنا. القرآن مثلا المناسبة احنا ماشيين لها ايا كانت شكلها شنو، نجهز السور او الآيات اللي بتتحدث عن المناسبة دي نجهزها، ونجهز المواضيع اللي ممكن نتحدث فيها في الرحلة اللي ماشيين لها او الدعوة اللي ماشيين لها مناسبة ايا كان شكلها. بنبدأ نرتب حاجاتنا على الأشياء دي. يعني احنا في الرحلة واحنا ماشيين لو بالطيران او بالسيارة بنكون لا على طول الرحلة احنا بنرتب في الأشياء دي حاجاتنا لحد ما نصل هناك. يعني فسبحان الله يعني حتى لما نصل هناك نكون موجودين اي حاجة اول ما نصل نقعد في المنزلة بتاعتنا بقول لي يلا احنا البرنامج الاول حيكون في المكان الفلاني. احيانا في برامج بنمشي لها مع بعض، وفي برامج مرات بوزعونا على حسب المناسبة ولا المساجد والمجمعات، مرات بوزعونا توزيع يجوز نمشي مرة في مكان عشان نقدر نغطي. مرات الزمن بيكون ما يعني ضيق جدا والمناسبة أو البرنامج بيكون كبير، فبنضطر نتوزع يجوز ولا في يمشي مكان برا. فكان بيرتب الحاجات دي قبل ما نمشي نطلع على حاجة، ما بتكون حاجة تكون مرتبة. أخونا الشيخ آدم عمر حامد هذا للتعريف إمام مسجد المنشية في الخرطوم. أتينا هنا مشاركين في هذه المناسبة الطيبة المباركة. وأول سفرة سافرها مع شيخ نورين عليه رحمة الله سافرنا الشمالية. الكلام ده أظن والله أعلم 2006، زواج أخونا شيخ سعيد متعه الله بالصحة والعافية، أخونا القارئ المتقن الشيخ سعيد عطية. وكانت يعني رحلة يعني لا أنساها أبدا. ونحن ماشيين حصل لنا حادث، يعني لكل أجل كتاب. يعني ربنا سبحانه وتعالى قدر إنه يحصل لنا حادث، لكن كلنا يعني نجونا بفضل الله سبحانه وتعالى. فكنا مسافرين الأبيض، بدينا ختمة، أذكر طلعنا من مجمع النور، لما وصلنا كوستي نحن كان يعني قرينا زي 10 أجزاء أظن. وصلنا مع نهاية التوبة. لما وصلنا الأبيض نحن تقريبا وصلنا سورة القصص. فدي أول رحلة أنا أقرأ فيها مع نورين. بعد كده ونحن راجعين الخرطوم كملنا ختمة كاملة. نورين عليه رحمة الله قال لي ميزة القراية في السفر، قال لي فيها ميزتين. الميزة الأولى يعني إنك يعني بتشغل لسانك بشنو؟ ذكر الله سبحانه وتعالى وصادق. الحاجة الثانية ما بتنوم فعلا، لأنه لما يقرأ لوح
حتى لو نمت بينبهك إنك شنو تقرأ اللوحة اللي عليك، وتلقائيا كده أنتوا بتكونوا صاحيين أو واعيين لغاية ما تصلوا المكان اللي أنتوا ماشيين. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهب متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته يلقاه من القبر السنا متهللا. الذي يعني يواظب على القرآن يعمل به يتلوه آناء الليل وأطراف النهار متمسك به يعني مواظب على ورده، صراحة هو الفائز وهو الموفق، والموفق من وفقه الله لذلك. في حياته كان عنده الحلقات المتنقلة، كانت في المساجد وفي البيوت، وفي الحديث إن الله إذا أحب العبد عسله. كويس. نورين كان آخر أيامه كان يعني ما موجود حتى على مستوى بيوته. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. فحلقتنا كانت حلقة كبيرة شديد جدا جدا، يعني فيها قرابة 60-70 نفر تحت التلاوة الصباح، فما في طريقة إلا يقروا آيتين أو 3 آيات. يعني معظم الحلقات في ناس بيقروا بالصفحة، في ناس بيقروا جزء، فنحن كنا في البداية عاملين الحلقة جزء. الجزء بقى بيشيل زمن كتير، في ناس شغالة، في ناس بيطلعوا بيقروا وبيطلعوا، وفي ناس بيستنوا. فقام شيخ نورين قال لي لا، الحلقة دي ما نقروا جزء، نقروا على عدد الناس ديل، وأي زول يقرأ آيتين. لما عملنا الكلام ده بقت الحلقة بتخلص الناس ديل بيقروا كلهم قبل الشمس تطلع. بعد ذاك بيقعد معهم يجيب لهم آية يفسرها، يجيب لهم حديث يفسروا لغاية ما الشمس تطلع. فهو غير الكلام ده على أساس إنه الناس كلهم يحضروا والناس كلهم يكون قروا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له، وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له، وخشعت الأصوات للرحمن وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. والتزاماته كثيرة بتاعت التلاوات، استماع في المساجد وفي البيوت وفي المتاجر، مرات خارج الخرطوم، وفي جلسات بتاعت رقية شرعية. فالتزامات نورين كبيرة. دائما كنت بنلتمس له يعني العذر وكده، ودائما حتى ناس البيت أحيانا لما يكون محتاج له في لغرض ما وما يعني يقدروا يتحصلوا عليه بيتصلوا عليه بيقول لي يا أخي نورين معاك ولا ما معاك، وإذا معاك شوفوا لنا من حاصل دارين كده كده أو في حاجة حاصلة يعني مثلا لما يكون محتاج له. وفي الغالب دي اصلا عنده كل سنه بيطلعها، ولما يطلع في القافله دي بينقطع تماما عننا وقدر ما نتصل عليه. حتى من المواقف ذاتها اتذكر اتصلت علي زوجته وقالت لي يا اخي يا عثمان عندي كده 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 داير تجيب لي الحاجات الفلانيه ناقصاني. قلت لها ماله؟ قالت لي يا اخي الزول ده قال لي
جا طالع قال لي خلاص امشي اجيب لك حاجات الفطور وجي قالت لي كنت ضربت لي قال لي انا في نيال. متحركين بسيارتين، هم تقدموا قدامنا في السيارة الأولى، السيارة الثانية كنت فيها أنا برضو حصل لها حادث، فضربنا لهم جو راجعين. فأذكر لما جا راجع من ضمن الناس وجدني أنا سليم مع حي الحمد لله رب العالمين، فمساكني ضماني علوه شديد وبكى. قال لي أنا تاني لو سافرت من محل ما بخليك وراي، محل نقعد ولا نركب سيارة إلا تكون معي. دي المرة الثانية أنت يحصل لك حادث وأنا معك، ما بقدر أخليك تعمل وراي. فسبحان الله يعني الله سبحانه وتعالى يقدر هو يوم حتى يكون أنا ما معه في هذه الرحلة. فكانت يعني هذه الحادثة اللي نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان. أقيمت حفلة الزواج لأخونا الشيخ سعيد، وأحياها الشيخ نورين بالمديح. ومن الطرائف قالوا المثل بيقولوا البكا بحرروا أهله، كان نورين بيمدح وأنا بعد، يعني كنا المناسبة كانت قايمة علينا نحن الاثنين، نورين بيمدح وأنا بجي أعرض فيه وأهز فيه وكذا لغاية ما المدح تخلص بقعد. فكانت من أجمل الرحل اللي أنا رافقت فيها الشيخ نورين عليه رحمة الله. وكنت دائما أنا يعني بمزح معاه وبقول له والله يا نورين يعني أنت تبارك الله ربنا جمع عليك الحسنين، يعني عندك صوت في المديح وعندك صوت في القرآن. الخلوة ذاتها بتاعت أبونا الشيخ المكي لازم نحن نسمع من الشيخ نورين قرآن، وهو برضو من الزمن ده كان بيمدح في الخلوة، بيمدح أبونا الشيخ المكي ده بيروي مدايح وعنده مداح، وبدي شيخ نورين من المدايح، وفي نفس الوقت حفظ كم مدحة كده بقى يمدحهم في المنطقة ذاتها أو في الخلوة ذاتها. بيجوا ناس بيطلبوا ويقولوا شيخ نورين يمدح لنا أنه كان صوته جميل وكان فنحن لما نجي لازم نسمع من شيخ نورين مديح وتلاوة الاثنين معا. مدح للشيخ المكي كثير، يعني من ضمن المدحات لك سلام الله يا رسولا نور الملة بالقرآن، يحفظك لأخونا الشيخ المكي، واطلع بقول لك سلام الله يا رسولا نور الملة بالقرآن. في إحدى زياراته أظن في كردفان لما انقرأ تحت راكوبة وقال لهم حتى تشهد لنا هذه الراكوبة يوم القيامة إنه قرأنا فيها قرآن.